فتاة شابة اختفت بظروف غامضة وما راح تصدقون شلون ووين لقوها. قصتنا اليوم عن قرية صغيرة كان يهيمن عليها شبح الرعب بسبب حالات الاختفاء اللي كانت تصير، وما حد يعرف وين وشلون هاي الناس قاعد يختفون. دزوا اقوى ضابط بالمقر كله حتى يساعد الناس حتى يحل هاي القضية ويدمر الشبكة اللي كانت راقبة المدينة كلها، شبكة العصابة اللي كانت راقبة الناس ما تخليهم ينامون وخايفين وما حد يطلع. الضابط راح للمكان اللي صارت به الحادثة وجمع معلومات وجمع مجموعة أدلة حتى تساعده بالخطة كلها، اللي الخطة راح يدمر بها العصابة. لقى الضابط دليل كلش كبير كان هو الخيط الأساسي حتى يحل القضية. انصدم الضابط إنه شلون هيك عصابة قديمة تترك دليل وراهم. شك الضابط إنه كانوا نصبي له فخ. الضابط جمع مجموعة ضباط وياه وراحوا للمكان اللي هو لقاه الضابط حسب معلومات اللي جمعها. هذا المكان كان مشتبه به انه ممكن يلقون به البنية وممكن يلقون به افراد العصابة. المكان كان وين؟ بشبكة انفاق تحت الارض. الضابط خاف وتردد. ليش؟ لان هاي مكانات يصير بها فخاخ هواية، ومثل ما تتوقعون كانت اكو فخاخ ناصبتها العصابة للضابط. الضابط كان ذكي وقدر يخطى هاي الفخاخ كلها وتخطى مجموعة صعاب واجهته، لكن مجموعة ضباط وياه تأذوا ما كانوا مهيئين لهيج عملية. ما حد كان متوقع انه يكونون تحت الارض. الضابط لما لقى هاي الانفاق وتخطى الفخاخ الموجوده بها لقى ضوء خفيف منبعث من زاويه بمكان بالنفق. راح الضابط وحده قال لهم انتظروني برا لان ممكن يصير شيء قوي. بعد ما امن الضابط المكان قال لهم يلا امشوا وراي. لقى غرفه صغيره. لما انفتح هاي الغرفه لقى بيها البنيه مقيديها ومعذبيها. قال للضباط اخذوا البنيه واعتنوا بيها، انا راح ابقى شويه اجمع معلومات ممكن تفيدني حتى القى الجينات حتى القى العصابه. مثل ما توقعون لقى الضابط بعض الادله ودته المقر العصابه. جمع وياه فرقه كامله، هاي الفرقه كانت مسلحه ومدربه حتى يقتحمون مقر العصابه، لان كان هو هذا المكان اللي ما حد يتوقع يختفون به. اقتحموا المقر كله، قدروا يلقون القبض عليهم وقدروا يدمرون هاي الشبكه. بعد ما القى القبض على هاي العصابه الناس فرحت وقدروا يعيشون بسلام. واللي وصلت الفيديو، اذا عجبكم المقطع حطوا لايك ومتابعه حتى اشوفكم فيديو جديد.